الله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون. إنني براء مما تعبدون. आपने यहाँ पर खींचा, दोबारा इसको पढ़ते हैं। इन्ननी बराउम मिम्मा ताबुदून। إنني براء مما تعبدون. إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. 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 وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. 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 कालिमतन, कालिमतन आपने इसको खींचा, इसको नहीं खींचना। कालिमतन, कालिमतन। हाँ आगे। बल मत्ताअतु हाउलाई व आबाअहुम। बल मत्ताअतु हाउलाई व आबाअहुम حتى جاءهم الحق ورسول مبين. حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا واو नहीं، قالوا هذا سحر. قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن. وقالوا لولا نزل هذا القرآن. هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك. نحن قسمنا بينهم معيشتهم
معيشتهم في الحياة الدنيا معيشة في الحياة الدنيا ورفعنا فوق بعضهم فوق بعض ورفعنا بعضهم فوق بعض ورفعنا بعضهم فوق بعض ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم